نعيم يا شيخي. الله ينعم علينا وعليك ويرحم والدينا ووالديك. السلام عليكم ورحمة الله. السلام ورحمة الله. لك ابو سطيف، انا من الصبح ناطر هون، جيت انت وسلت على الكرسي، هاي القصة بدي اوصلها للزعيم، ديبو حاكي شي كلمة، لك تضربوا انتوا هالحارة. لك ابو سطيف، اي والله ما لك حق، بس زبون صار له ناطر ساعتين، بتجي بتسلت بمحله. مهم، قل لي ابو سطيف، بدك قشة ولا شعر؟ قشة. قشة، ارفع راسك لشوفك. ايوه. ابو سطيف، ارفع لي راسك هيك، زبط لي راسك لشوف. لك ابو سطيف والله شلشتني. ها، اذا بدك قشة ارفع راسك يا اخي. هالمرة مشيها شعر.